مو كل من اجى وصار شيخ مثلا، مو كل من تلوق للمسؤولية. ترى المقامات ايضا كل من له مقام. يعني شخص من الله خالقه امني، هو امني، يعني يعرف من يعاين يعرف هذا من ذاك. مو اكو انسان مولود اساسا خدوم، اكو انسان كريم الى محله الخاص. مال شيخ عشيره مثلا ويصير بخيل ما يصير، لازم اكو شجاعة، اكو مو شكل. هسه يقولون فد يوم فريضة شوية، خو ما ضجتوا من عندي. الفريضة تعرفون الفريضة، هم مو كل من فراضه عنده، لازم هالقد عنده سعة معلومات وعنده فطنة، ها، وعنده فراسه، هل يقدر شنو من حكيك يطلع اللي ببطنك شنو. فريضة كبير توفى الى رحمه الله. اشخال عنده شو مخلف؟ عنده مخلف وليد عمره 7 سنوات. هسه هنا عشيره طويلة عريضة يخلون 7 سنوات، قالوا هذا ما يصير للشيخ عمي. عنده خوان 2، اولاد عم 2، صارت عركة بيناتهم. الاخوان يقولون حصتنا احنا نصير شيوخ، اولاد عمه قالوا له لا احنا الشيخه اصلا جدنا وتفرعت، يعني صارت بيناتهم. قال عمي نروح نفرضها عند من؟ عند الفريضة بالسلف الفلاني. راحوا دخلوا، خلوا الوليد ابن الشيخ، ها، خلوه يم مربط الخيل برا باعتبار طفل، هو وشفيته وبشته، وخلوه برا. دخلوا اربعتهم على الفريضة، خير؟ قالوا له توفى فلان، هو صفق بيده. قال لهم وسفه استاذنا هذا، احنا تعلمنا على ايده، توفى الله يرحمه، تفضلوا. قالوا له والله وصار خلاف، منو يصير بمكانه؟ هو صفن، قال له انت شو تصير منه؟ قال له اخوه. وانت؟ قال له ما عنده خلفه؟ قال له عنده طفيل صغير. خوش، هسه انتم عمي تريدون تصيرون مكانه؟ اي. قال لهم تدرون الشيخه ترى الها امكانات، ها، راح اسالكم كم سؤال ونشوف بالله ياهو من كم اولاد عمه خوانه. قال لهم عمي شنو الفرق بين امس واليوم وباكر؟ قالوا له امس قبل ساعة 24 ساعة، واليوم هسه احنا اللي، وباكر من ننام ونقعد باكر. هز براسه هو. قال لهم زين شنو فرق بين الربح والخسارة وراس المال؟ قالوا له الخسارة اذا طلعنا ب100 وردينا ب50، وراس المال اذا طلعنا ب100 وردينا ب100، والربح اذا طلعنا ب100 وردينا ب200. هز راسه. قال وين القهوشي؟ اسقيهم يابا، صبوا قهوة. صب لهم قهوة 4 فناجين، قبل لا يشربون قال لهم اوقفوا، خلوا الفنجان لا تشربون ولا تشفون، بيدك فنجان بيه قهوة خليه، خلص القهوة لا تشفيها برا ولا تشربها. ذولي ظلوا ساكتين، يعني بيدي فنجان لا اشرب ولا اشفي، ها كون اخلي الفنجان. ظلت ساكت. من ظلوا ساكتين هالشكل قال لهم عمي والله جيبوا هذا ابنه. صاحوا له تعال يا ولد. اجا سلم قعد، عاين للفريضه. قال له يبا شنو الفرق بين امس واليوم وباكر؟ قال له امس ابوي، واليوم انا، وباكر وليدي. قال له احسنت. شنو فرق بين الربح والخسارة وراس المال؟ قال له اذا انا صرت احسن من ابوي ربح، واذا صرت مثل ابوي راس مال، بس اذا صرت اقل من ابوي ترى خسارة. قال له عاشت ايدك. صب له قهوة، صبوا له قهوة. قال له يبا خلي فنجانك لا تشرب ولا تشفي. جاب الشفيه مالته حطها بالفنجان، هاي شفيه خو قماش مص القهوة، حطها هالشكل بالفنجان، شربت الفنجان. قال له يبا هذا فنجانك خالي وقهوتك فوق راسي. قال لهم عمي دخلوا شيخكم وطلعوا، هذا شيخكم، هذا شيخكم، شهوة شبيه كبر وزغر عمي، لو مواصفات هذا يلقفها وهي طايره، مو لو لا، مو كل واحد، اكو فد مواصفات.